الاعتراض، لكن على الجزيري لضربه الجزاء. نشوف كده تاني، ده حمزه المتلوتي، نشوفها تاني، العرقله موجوده، نشوفها تاني، عدى فات الرجل اتاخدت، ضربه الجزاء موجوده صحيحه 100%. نشوف تاني بشكل تاني وفي الاعاده تبقى الافاده موجوده ضربه الجزاء، وعلى طول خير بدايه احسن بدايه. الله يخليكم وتهنى جون، الله يخليكم وتهنى جون. مين ده؟ بركات باين ولا مين؟ بركات، يلا بركات، يلا يا باراكوتا بركات، ومواجهه فاروق بن مصطفى، وضربه جزاء اهلاويه في الدقيقه الثانيه من احداث الشوط الثاني، الدقيقه 47 من اللقاء، وضربه جزاء اهلاويه، ومحمد بركات، بركات فتى الاهلي الجميل، بركات، واخيرا هدف، واخيرا هدف. الاهلي يسجل، الاهلي يتقدم بعد 5 ضربات جزاء ضائعه للاهلي هذا الموسم. محمد بركات ينجح في تتويج مجهوده في الشوط الاول واحراز الهدف الاول للنادي الاهلي، هدفه 18 مع النادي الاهلي في المسابقات الافريقيه. محمد بركات الدقيقه الثانيه من احداث الشوط الثاني، ينجح محمد بركات في ترجمه مجهوده. يمكن اكتر 2 هم الاهم في النادي الاهلي في الشوط الاول، سيد معوض وبعديه بركات. تفتكروا بشعيب الاحرج ده في مباراه الفاينل احتسب ضربه جزاء للنادي الاهلي على الترجي التونسي واضاعها محمد ابو تريكه. المره دي ترجمها محمد بركات حسام البدري. القلق موجود عليه، الاهلي لم يكن له حظ على الاطلاق مع ركلات الترجيح هذا الموسم، حتى المباراه الاخيره امام توسكر الكليني اضاع دومينيك، ومن قبله السعيد، ومن قبله ابو تريكه، ومن قبله كتير جدا. لكن بركات اطاح بفاروق بن مصطفى على الجنب الشمال وحطها مكتوبه وادوار مترتبه. توصل تاني بركات اللي كان مكمل في الركنيه، بركات بيدور والعرضيه والراسيه، والجول الثاني، الجول الثاني، الجول الثاني. متعب بوز دبلتك، بوز دبلتك، روح لحبيبتك. يا حلوه قوي يا بركات، حلوه قوي يا بركات، راح لحبيبته مع شوقته. الكوره مش قصدي حاجه تانيه، ما تفهمونيش غلط، على طول بركات حطها له على القائم البعيد، كان قاطع وشايف وعارف وحافظ. كرة واحدة من هجمة واحدة اتعملت حلوة قوي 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 قوي. قطع ايه، اتحرك تحرك نموذجي لراس الحربة. لكن ايه يا عم ده، يا بخت اللي عنده بركات، يا فرحته، يا هناه، يا سعد اللي عنده محمد بركات. بركات حلوة قوي قوي قوي. هدف جديد لمتعب، الهدف الرابع لمتعب في البطولة، عشان يبقى هو هداف الاهلي بجداره في هذه البطوله. اتصعبت المهمه اكتر على منذر الكبير مدرب البنزرتي، يكفيه فخرا وشرفا انه طلع الشوط الاول متعادل امام الاهلي. كبير تبدو غريبه، بصوا حضراتكم، ولا جه ناحيتي، والله بذيع بمنتهى الحياديه. ولو ضربه جزاء هقول لكم انها ضربه جزاء، يعني من وجهه نظري طبعا، ممكن تكون في اراء ثانيه، لكنها يعني كره تقلب المباراه. دقيقه 65 من اللقاء، 20 من الشوط الثاني، واللي نزل نور حضريه في مواجهه اكراميه. كريم يا رب اكرامي في مواجهه نور حضريه، وضربه جزاء هديه، ونور حضريه يا ابن اللعيبه، يا ابن اللعيبه، حطها في المقص اليمين. ولا اكرامي ولا ابوه، تقول لي ابوه كان حارس عظيم، ولا اكرامي ولا ابوه يقدروا يعملوا لها حاجه. لكن نور حضريه عاد اللقاء الى نقطه السخونه من جديد، حطها في المقص صعبه قوي. راح شريف وحط ايديه العكسيه وايديه اليمين، ولو عنده ايد ثالثه ولا يقدر يعمل لها حاجه. حطها حلو قوي، حطها حلو صحيح، يعني صعبه جدا. تبقى النتيجه 2 الاهلي 1 البنزرتي. طبعا عاد من جديد للقاء في الدقيقه 65 بعد ما تقدم النادي الاهلي لعماد متعب.